تعالوا مع بعضنا نشوف الكيس دي. A 43-year-old woman undergoes open cholecystectomy. جميل. واحدة عندها 43 ساعة عملت ايه؟ cholecystectomy. Intraoperative cholangiogram اتعمل intraoperatively revealed multiple stones في common bile duct. جميل. Exploration of the common bile duct was performed to extract الستونز دي ايه كلها. جولز. The common bile duct was drained بالتي تيوب المشهوره بتدخل ايه في الايه في زي ما هنشوف صورتها دلوقتي. After 10 days a T tube cholangiogram واحد تاني reveals a retained common bile duct stone. يعني على الحظ الجراح شال كله ايه ونسي واحده. This should be treated by which of the following؟ هل نعمل لاباروتومي وسي بي دي common bile duct exploration subcutaneous heparinization ملوش علاقه هنا. antibiotic therapy هتعمل ايه الستون موجوده. extraction of the stone through the pathway created by ده اكتر حاجه منطقيه لان انا اوريدي حاطط تي تيوب حاطط تي تيوب هي جاهزه ومتظبطه ف extraction of the stone اللي فاضله دي through the pathway created already by the T tube بعد 6 weeks ده اسهل واسرع واحسن حاجه. الترا ساوند كراشنج ده اساسا للرينال ستونز في الاغلب. فيعني هنا ان انا اوريدي حاطط تي تيوب ودي بيبقى شكل ايه التي تيوب داخله كده اهوت في الناحيتين ولو في ستون كده اهوت ادي التي تيوب اهي ولو في ستون ايه هنا اهوت ايه ممكن ايه التي تيوب تدخل ايه من خلالها ايه تتشال وحدايه كده. فده افضل حقيقه ابروتش لان انا اوريدي مخلوق الباثوي اوريدي ليها وجاهزه الاكستراكشن للستون من خلال التي تيوب اللي محطوطه اوريدي. ده افضل واسهل يعني ده موست افكتيف سوليوشن. حاجه محطوطه اوريدي يدخل الجراح وايه ويشيل الستون اللي اتنست دي. Which one of the following interventions is most likely to increase survival in patients with COPD؟ شوفوا يا جماعه الحاجه اللي يقينيه اللي هي حسنت السرفايفل في حاجات محدوده حسنت السرفايفل مش منها الهوم نوبيلايزر ولا كل شيء ولا الاستيرويد لونج تيرم. والحاجه اللي هي اكتر حاجه هو في ناس بتقول اللونج تيرم اوكسجين بس معلش لكن هي اللي يقينا اللي هو يعني اللي ممكن تحسن السرفايفل عندهم ان هو يوقف السجاير بصراحه. ده اللونج تيرم اوكسجين ثيرابي يعني فيها كلام. في ناس بيقولوا ان هو ممكن يمبروف السرفايفل ولكن خلينا هنا مع الحاجه البيسك اللي هي توقيف السموكينج. هو اهم حاجه ايه to increase survival. لو العيان سألك ايه اكتر حاجه يعني تفيدني في حالتي دي ان انا اوقف ايه انه يوقف السموكينج ده بيحسن السرفايفل في عيانين الايه الكرونيك اوبستراكتيف ايه بالمونري ديزيز. وانا عندي هنا ايه صوره اهي لسي او بي دي وبرده ايه ادي اللي هتلاقي الديافراجم فلاتن ده لو تشوفوه والريبز هوريزونتال وانكريز الماركينجز هنا هوت الحقيقه ايه تيبيكال كيس لسي او بي دي وممكن يحصل فيها يحصل له كل شويه اتاكس اوف نيومونيا الى اخره او انفكشنز في الصدر برونكايتس مع برونكو نيومونيك تشينجز تحصل. فزي هنا واضحه هنا هوت ايه بعضها موجود. فكل دي ممكن ايه تعلي المورتاليتي ريت عندهم ولكن وقف السجاير هو ده اهم حاجه ايه عشان نقلل الايه المورتاليتي ونقدر ايه نقول للعيان ده السرفايفل ريت بتاعه يبقى افضل لما ايه لما نوقف السجاير. هو دي اهم شيء. لو انا اختار حاجه واحده هو دي هي السجاير. Third, 23-year-old African man who underwent total thyroidectomy 3 years ago presents with an swelling, unsightly swelling over the scar of the surgery. معلش الكتابة ايه مش واضحة شوية في swelling over the scar بتاع السيرجري. يبقى هو عمل thyroidectomy من 3 سنين عن 23 سنة في مكان الايه السكار دي في swelling مكان الجراحة. He complains of needle-like pains فيها and itching over the swelling. What is the most likely diagnosis؟ هو بعد ما يتعمل جراحة وندخل مشرط في الجلد ويحصل رياكشن كده وسويلنج في نفس المكان موقع المشرط ده likely ده كيلويد سكار بتبقى ايه
وبيبقى انتانجلينج النيرفز فيها وايه تدي احساس الايه اللي هو بيشتكي منه الاتشنج ايه فيلينج ايه اوفر ذا سويلنج ونيدل لايك بينز بتبقى موجوده فعلا تيبيكالي في الكيلويد ايه سكارز اللي هو هنا اهوت مثلا ده في الابدومين ده كيلويد سكار مطرح السكار ما اتعملت مع الرياكشن موجود ودي بالظبط كانت كده كانت الحاله حاصل فيها عملت سايرودكتومي مكان السكار فيه نيدل لايك بينز وإيتشنج وايه وابنورماليتي سويلنج موجود كده اهوت فطبعا دي كيلويد سكار تيبيكال يعني بيحصل في مكان ايه الانسيجن فيوم ما يجي بالشكل الوصف ان في حاجه سويلنج مكان الانسيجن وفي نيدل سنسيشن وإيتشنج ده على طول افكر في الكيلويد ايه سكار هنا اهوت. عندي بعد كده 18-month-old girl in your practice has been evaluated for recurrent episodes of hemolytic anemia. Her hematologist has diagnosed hereditary spherocytosis and recommended an elective splenectomy. هو ده كلام منطقي هو السفيروسايتس دي الريد سيلف الهيريديتاري سفيروسايتوس بتتكسر اساسا في السبلين باعداد كبيره قوي ولذا بيروح كابر قوي السبلين ولو شلنا السبلين خالص مش هتتكسر خلاص بسهوله وممكن تبقى كيوراتيف فهو الحقيقه السبلينكتومي دي اساس في العلاج. Of the following the most appropriate treatment before splenectomy. طب ده داخل يعمل سبلينكتومي معرض لايه؟ يعني انا لما اشيل لواحد السبلين في تعرض لحاجه معينه لو اخد بالي منها ممكن انقذه كويس جدا اللي هي ايه؟ النيوموكوكال ايه انفكشنز بتزيد بمعدل رهيب بعد السبلينكتومي واي عيان شايل السبلين لازم اديله ايه؟ نيوموكوكال فاكسين. كوني بقى اديله في هيباتيتس ايه فاكسين روبيلا مننجوكوكال بنسلين على عيني وعلى بس اهم حاجه في ده اللي شايل السبلين بنديله ايه؟ نيوموكوكال فاكسين. يعني لما يسالني بصوره اخرى الانديكيشنز ان ادي نيوموكوكال فاكسين اقول سبلينكتومي زي ايه اللي بتتعمل في حالات الهيريديتاري سفيروسايتوس. فدي من الحاجات الفايتال ان احنا نعرفها ان النيوموكوكال فاكسين ده هو من الحاجات الاساسيه بعد اي او لاي واحد داخل يعمل سبلينكتومي عشان العيانين دول بعد السبلينكتومي هيبقوا معرضين لمعدل هائل من نيوموكوكال انفكشنز نتيجه السبلينكتومي ولذا وجب ان انا ايه اضمن ان الاميون سيستم يقدر ايه يقاومها بالنيوموكوكال ايه فاكسينيشن. والى اللقاء مع السؤال الجاي باذن الله.